مرحبا، يسعد صباحكم ومساكم وقت ما رح تسمعوا الفيديو. وعدكم اني احكي الابراج، وعدكم ببرج الاسد بعد برج الميزان. بعتذر للتاخير لاني كنت مريضه. فهلا رح نحكي توقعات برج الاسد 2023. اسمعوا منيحه، في اخبار كتير مهمه. هلا اول شي بدي اقول برج الاسد بحب التفاؤل، بحب الاخبار الحلوه، كوكب الشمس، يحب الظهور، يحب الوضوح. الانا عنده عاليه شوي ولكن حلوه وقويه. بحب دائما يكون مميز، بحب هو يكون النجم الساطع بين الكل. هلا بدي خبره اياه لبرج الاسد، بدي اقول له الحدث الاهم الفلكي طبعا بعام 2023 بالنسبه لبرج الاسد، الزهرة استثنائيا رح تبقى 4 أشهر ببيتك. شو يعني الزهرة؟ يعني الأخبار الحلوة، يعني الفرح، يعني النجاحات. الزهرة هي بيت الحب، بيت الفرح والسعادة. الفترة اللي لازم تحفظها وما تنساها، اللي هي مثل ما قلنا الفترة الذهبية، فترة الفرح، هي من 6/6 ل10/10، من 6/6 ل10/10. الزهرة في بيت الأسد، في بيتك، يعني بيتك أنت. يعني هي الفترة اللي رح تعوضك عن التعب بالأمور العاطفية. العزابي رح يتزوج، فرص مهنية رح تنعرض عليك. أنت محمي من كتير طاقات، وخاصة السلبية، محمي من كل السلبيات بهي الفترة. الفترة الأفضل هذا العام، يعني في حب، في علاقة، في زواج، في عقود، في فرص مهنية. بهي الفترة في جمال كله لإلك، خاصة الأنثى اللي هي مغرورة بجمالها وبتحس حالها إنه هي الأجمل بين كل النساء. فبهي الفترة فعلا رح تحس حالها بإنه هي الأجمل، ومو بس هي رح تحس حالها إنه هي الأجمل، الآخرين كمان رح يلاقوها إنه هي الأجمل. ويمكنها بما أنه هي الفترة فترة كتير مناسبة لبرج الأسد، بإمكان الأنثى اللي حابة تعمل عمليات تجميل أنه تقوم فيها بهي الفترة اللي هي فترة تقدم الزهرة ببرج الأسد، من 6/6 ل10/10، مناسبة لعمليات التجميل. بالنسبة للرجل رح يستفيد من فرص مالية، يعني كل الدفع للأمام. ولكن هلا رح نبدأ بقى بالتحذيرات، يعني مو كله فرح فرح، 4 شهور فرح بس. بعد هلا 10/10 خلصنا، 10/10 4 شهور رائعين. بعد ما تطلع الزهرة من عندك، يعني بشهر 11 يوجد شيء سلبي، تحذير، بدنا نحذر. هلا الشمس متواجدة رح تكون بالعقرب. شو يعني متواجد الشمس بالعقرب؟ العقرب رح يكون تربيع معك، أسد، عذراء، ميزان، عقرب. أسد، عذراء، ميزان، عقرب، يعني تربيع معك. العقرب تربيع مع الأسد. كذلك رح تكون من 17/5 رح يكون المشتري دخل على برج الثور. كمان شو يعني؟ كمان يعني في تربيع تاني، ثور، جوزاء، سرطان، أسد. هي تربيعين، الشمس بالعقرب والمشتري بالثور، تربيعين صاروا. يعني طاقة صعبة بشهر 11. شهر 11 طاقة صعبة على برج الأسد، والدلو معاكسة، يعني حتى الدلو رح يكون هي، بس برج الدلو بنحكي أكثر تفاصيل. لأنه معاكسة من شمس العقرب ومشتري الثور. كل مواليد الأسد إناثا وذكورا عليهم الحذر من شهر 11 نوفمبر تشرين الثاني. هنا تحتاج لجهود أكبر للحفاظ على مكانتك، وإلا قد تخسر أول 5 أشهر. هلا رح نرجع برجوع، رح نرجع لأول 5 أشهر بالسنة، يلي هن شهر كانون أول، شباط، تشرين، آذار، نيسان، أيار، من 1/1 حتى 16 أيار. بهي المرحلة في عنا المشتري في الحمل، يعني الحمل هو صديق لإلك لأنه هو برج ناري مثلك. فمن أول السنة ب1/1، أو حتى ممكن من 2012 بال2022 المشتري دخل الحمل، ورح يضل بالحمل ل16/5. يعني هي الفترة داعمة إلك. المشتري هو كوكب السعد، كوكب داعم لإلك بهي المرحلة. يعني رح يفتح لك مجال السفر، التواصل مع البعيد، بيطلعك من دائرة الضيق لدائرة الفرج، خاصة إذا نويت السفر مضمون. إذا نويت التعرف على أصدقاء جدد كمان مضمون، في تحرر، في انطلاق، في تغيير بمجرى حياتك.
يعني التجار اللي بيشتغلوا بالاستيراد والتصدير رح يكون في عندهم مرابح أكثر، رح يشتغلوا أكثر. الطلاب اللي الأكاديميين اللي عم يشتغلوا على شهاداتهم، اللي بدهم يسجلوا، اللي بدهم يدرسوا، فالظروف كتير رح تكون متوافرة، ورح في تسهيلات رح يكون لهم، رح يوصلوا لأهدافهم، رح يحققوا الأهداف اللي هن عم يسعوا لها. ولكن رح ننتبه كمان مرة تانية، يعني الدنيا ممكن لا حلوة، ممكن لا تيسيرات، في معاكسات. ب7/3 سيعلن زحل وهو الذي يعاكسك من 2.5 سنين، كان مدمرك ومخرب لك حياتك من 2.5 سنين سابقة، كانوا كتير صعبين بسبب انه الزحل يلي هو المعلم الصارم، هيك اسمه كوكب زحل، كوكب المعلم الصارم. تعبت كتير من 2.5 سنين، خسرت، ضحيت. رح يكون هلأ كوكب زحل يلي هو كان موجود بالدلو، هلأ رح يطلع ب7/3، رح يطلع من الدلو. يعني انت هون رح ترتاح شوي، رح تخلص من معاكسات زحل المعلم الصارم. رح تطلع ب7/3 من زحل بالدلو إلى الزحل ببرج الحوت. إذن رح تخلص من مواجهة زحل في الدلو ب7/3، بترتاح منه، يترك زحل مواجهتك، ينتقل إلى الحوت، إلى بيت المال بالنسبة لإلك. ولكن زحل هو المعلم الصارم، يعني مثل ما بيعطيك بيرجع بياخد منك، بيحميك من الأعداء والخسارات، ولكن هناك تأثيرات تانية، يعني بدك تكون منتبه نحن. وهي التأثيرات كمان رح تستمر 2.5 سنين. يعني في عنا نحن رح يعطيك مال كتير، أو ممكن يعرضك لاحتيال، أو بتحس ما عندك استقرار مالي. عنا حسم أوضاع مالية مشتركة، يعني في مال رح يجي وحافظ عليه. وانتبه من زحل بيخليك تخسر شخص، كمان ممكن يبتعد عنك، شخص بتحبه كتير. احذر، كله الحذر أيضا صحيا، أو لحدا قريب منك، يعني إلك أو لحدا قريب منك. أوضاعك القانونية بدك تدرس أوراقك بشكل مضبوط ومنيح، يعني لا توقع على أوراق قانونية بدون دراسة، لأنه ممكن توقع بمشاكل. زحل في مكان له تأثيرات سلبية على كل الأبراج دائما. زحل لأنه هو المعلم الصارم، ممكن يخف بفترات، ممكن يكون كتير قاسي. فهو ببرج الحوت هو خفيف. خفيف شي يعني خفيف؟ يعني انت ممكن يكون منيح إذا انتبهت، بخسرك إذا استهترت فيه، ممكن احتيال من شخص. هلأ بننتقل لبيت الأصدقاء يلي هو المريخ، الموجود ببرج داعم أيضا لإلك، يلي هو ببرج الجوزاء. المريخ كوكب الحرب، موجود بموقع داعم جدا بالجوزاء، بيت الشعبية إلك. يعني كل موقعت رح تلاقي أصدقاء حواليك رح يساعدوك، وأحد الأصدقاء ممكن يساعدك بمشروع أو بمكسب ما. في عودة علاقات لصداقة قد تكون انتهت، صداقة من بعيد، بتحس إنك تغيرت من جواتك. بنرجع هلأ رح نذكر بشكل سريع مشان ما نطول، نحن الفيديو عم حاول أسرع، إنه لا تنسى الفترة الذهبية من 6/6 ل10/10. وجود الزهرة ببرجك رح يدعمك ورح يحقق أمنية حياتك بشهر 8 تحديدا، شهر 8. فاستفد أيضا من المريخ ودعم الأصدقاء، ولا تصاعد الخلافات مع حدا. بتكون الزعيم لما بيكون المشتري بالحمل، لا توثق كتير بالآخرين. بأواخر شهر تشرين الأول تأخذ قرار مصيري يغير مجرى حياتك، مهني أو عائلي. من 17/5 يدخل المشتري الثور لآخر السنة، ثور، جوزاء، سرطان، أسد، تربيع معاد، رح تصبح أنت تحت المجهر، أما تحصل على منصب وترقية وربح، أو تقع ضحية لتشويه سمعة. لذلك احذر كل الحذر بعلاقتك مع المسؤولين. أي غلطة أنت مضوي عليك، يعني مسلطين الضوء عليك. فلذلك الضوء ما أنه مسلط عليك، فإذا كان صح فأنت رح ترتقي وتربح، إذا كان خطأ أنت رح تتعرض لخسارة ورح تتعرض لتشويه سمعة. انتبه من مخالفة القوانين، انتبه للأشخاص اللي أكبر منك بالعمر، مثل الوالدين مثلا، أو الأكبر منك بالمنصب. لا تتدخل في مشاكل، مو من مصلحتك أبدا تتدخل بمشاكل، أو إنك توقع حالك أو بأمور إن كان عمل أو شغلة اجتماعية، يعني أو صداقات أو إلى آخره. بآخر السنة ممكن تحسم أمر شغل.
بشكل عام برج الأسد أو أصحاب برج الأسد هن حساسين جدا، ما بيحبوا الأخبار السيئة لأنه هن طبيعتهم مرحة، بيحبوا الأخبار الحلوة، بيحبوا الحياة. فبنتمنى لهم كل الفرح، كل السعادة. مثل ما قلت هلا حددت الفترات، ينتبهوا للفترات اللي هي أكثر حظاً، ويحذروا من الأوقات اللي هي أقل حظاً. الحياة بالنهاية دروس بنتعلم منها، تجارب بنستفيد من خبراتها إن كان سلبية أو إيجابية. ولكن بالتأكيد نحن بنتمنى كل الأخبار الحلوة لبرج الأسد، أصحاب برج الأسد ذكورا وإناثا بكل الأعمار من الصغير للكبير. ولكل الأبراج طبعا كمان بنتمنى لهم الفرح والسعادة. بنهاية قراءتي لبرج الأسد بتمنى تكون الأخبار الحلوة والطاقة الإيجابية تكون للكل، تكونوا انبسطتوا فيها، تنتبهوا من الفترات الصعبة. بتمنى أكون عم بعمل شي حلو، عم بعمل شي بيعجبكم، أكون خفيف الظل على الآخرين. وراح نكمل الأبراج لنشوف برج آخر، لنشوف شو مين حظ مين ممكن يكون حسب اختياراتكم. انتوا اللي رح تختاروا البرج اللي رح أعمله المرة القادمة. إلى اللقاء.